زياد، اقسم بالله العظيم من اول ما دخلت الفلة الى الان، اول شيء مع الكل قاعد تتعاون، ثاني شيء ما تمقصر مع احد ابدا ابدا ابدا، اي شيء احد يطلب منك تتعاون فيه قد ما تقدر. اقسم بالله العظيم انك تستاهل المليون، مو بالان، من قبل 3 شهور، من قبل يمكن ادخل بوه. يعطيك العافية، واصل، احنا وراك باذن الله، اشوفك مو مليون، 10 مليون ونكون مع بعض. حبيبي زياد، حبيبي اخوك، الف الف مبروك المليون. ما ادري شو اقول لك من كلام، صحيح انها متاخرة وتستاهلها من زمان، اجتهدت، شهادة حق مع الكل ما قصرت، وعقبال ما نفرح بك بباقي الملايين ان شاء الله، والله يجعلهم شاهدين لك لا عليك. توفيق بالوقت. حياك الله يا زياد، والله اني اعرفك من قبل، اعرفك من قبل ما ترجع اليوتيوب. ابغى اقول شيء واحد مميز، ان شخصيتك لا زالت زي ما هي، جميل، بسيط، حبوب. الله يسعدك والف مبروك، وانا واثق ومتاكد ان المليون يعقبها مليون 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 الى ان تصل ملايين. الله يوفقك يا حبيبي وشكرا لك. حي زياد، والله العظيم ماني مرتب كلام، بس الف مبروك مليون يا حبيبنا. واتذكرك من ايام المقر، من ايام كنت مستحي ما تطلع وجهك. الحين ما شاء الله وصلت مليون، وباذن الله عقبال 2 و3 و4 مليون وتكون حولنا، نفرح فيك باذن الله. وبس زياد الف مبروك المليون، عقبال 2 مليون. واهم اشي اللي بده يهديه اشي يا جماعة الخير، تابعوا المقطع انزل تحت حط اللايك واشتركوا كمان. زياد حبيبي، الف مبروك المليون وعقبال المليونين والثلاثة والأربعة مليون. انا صدق كسبت اخوه في هذا الكيان العظيم، وصدق اني انا مرة احبك، فالف مبروك يا حبيبي، وعقبال ان شاء الله 5 وال10 مليون. وانت صديقي حق القطاوه وبس، وتراني احبك مرة. مع السلامة. زياد الف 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 مبروك وصولك المليون، وفالك باذن الله 5 وال10 من حبيبك اخوك طلال فايروس. الف مبروك. بس. اوكي، السلام عليكم زياد، كيف حالك؟ طيب؟ زياد الف مبروك. والله زياد الف مبروك المليون، وهذه صفحة جديدة، ترى هذه صفحة جديدة، ها مو معناها ان ترتاح. بالعكس، الله يوفقك ويسهل امورك، وان شاء الله نوصل مع بعض مليونين و3 و4 باذن الله. الف مبروك زياد حبيبي على المليون، وان شاء الله قدامك 10 مليون وال20، وان شاء الله تجيب 100. احنا اسفين ان تاخرنا عليك بالاحتفاليه، بس نبغى نجهز لك شيء حلو مرة، فان شاء الله تشوف المقطع هذا تستمتع من كل قلبك، وتعرف انه وراك وحولك. زياد الف مبروك يا زياد، الله يتمم لك على خير، وعلى 5 و10 مليون ما دخل يتمم لك على خير، لكن ورب الكعبة ما قد سوينا لاحد فكرة زي ما سوينا لك، وانا غاير منك من الفكرة الحلوة. يسعد امك، مبروك على المليون. الف الف مبروك يا زياد، الله يجعل ايامك سعيدة يا رب، ويجعل الافراح دائما متتالية يا رب، عقبال المليونين والثلاثة والاربعة والخمسة والستة والسبعة والثمانية والتسعة والعشرة. اقسم بالله العلي القدير انك تستاهل كل خير، انسان طيب وخلوق ومتفاني في عمله، الله يوفقك يا حبيبي، وعقبال ان شاء الله ما اشوفك في اعلى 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 قمة في اليوتيوب يا رب. زياد الف الف مبروك المليون، وان شاء الله عقبال 10 مليون نفرح فيك، ان شاء الله انها تكون مفاجاة حلوة مجهزينها لك الشباب، صراحة انصدمنا مرة فيها، وعقبال 10 مليون ان شاء الله يا زياد. مبروك المليون يا حبيب اخوك وصديق السفر، ويجعله مبروك وعقبال الملايين ان شاء الله كلها. الف مبروك زياد، وعقبال ما نشوفك واصل اكبر شيء، احلى موديل في بوابه. الف مبروك، من اكثر الناس اللي تستاهل، من اكثر الناس المجتهده واللي تشتغل على نفسها. احنا ننتظر هذه السنة ان شاء الله نقفل 2 مليون ونحتفل في نهاية السنة ب 3 مليون. حبيبي زياد الف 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 مبروك، والله العظيم انك تستاهل وانها اقل من حقك، فعقبال 2 مليون 3 مليون 4 مليون. مبروك يا حبيبي. السلام عليكم، يا هلا بالزومبي، يا افضل لاعب كود، الف مبروك، قسم بالله تستاهل والله، عقبال ان شاء الله نفرح فيك 2 مليون في G8 باذن الله يا رب، لازم في G8 تجيب 2 مليون باذن الله يا رب، ولا يا ابو خلود؟ وان شاء الله احنا راح لاحقينك باذن الله يا رب. احبك والله. مبروك زياد، الله يسعدك يا رب ويوفقك ان شاء الله، وهذه البداية ان شاء الله مليون، والجايه 10 مليون ان شاء الله يا رب، والله يوفقك دنيا واخره، تستاهل والله. يا حبيب اخوك الف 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 مبروك يا زياد، ومنها للاعلى يا رب، هذه اول مليون وتونا ماشيين ان شاء الله فيها. تعرفني يا زياد والله اني احبك، وتدري شلون اني احبك، فوالله الف الف مبروك ان شاء الله، وعقبال 10 مليون ان شاء الله يا رب. الف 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 مبروك يا حبيبنا زياد، ما شاء الله منها للاعلى يا رب، الف مبروك المليون، تستاهل اضعافها يا وحش. عقبال يا رب 3 وال4 وال5 وال6 مليون يا رب يا كريم. لا بسوي زوم علي. بدأ عيال صوت. ليش؟ الف مبروك. الله يبارك فيك يا حبيبي، عقبال 5 وال10 مليون يا بعد قلبي انت. الله يبارك فيكم يا عيال قسما. وهذه هديه مني ومن بدر. سامع عاد عرفنا ايش تبي وجبنا لك اياها عاد. العودة لل stream. ايه عشان العودة حطها هنا. السلام عليكم. الف مبروك مبروك مبروك. هديتي شوي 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 شوي. هاي مني خالد تميمي وابو السعد. الله يسلمك يا حبيبي، مبروك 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 يا حبيبي. الله يسلمك. ابو الزيت ابو الزيت الفيك. ايه خلاص الاغنياء. مبروك حبيبي، مبروك مرة ثانية. يا عيال والله اني قاعد ارجع قسما برب الكعبة. team الطفاره team الطفاره. عشان الاضاءة ما تعور عيونك. الله يسعدك. تحطها في الكوب. يا عيال يا عيال انتم اقسم بالله. انا بعد هديتي. طباز يا ادم. ابو صالح. ما تجي تصويره جاية يا ويلك. يلا يلا يلا. يا عيال واحد كلكم واحد. يلا 1 2 3. هيا ابو السعد. والله ما ادري ايش اقول قسما بالله يا عيال، انصدمت رب الكعبة والله انصدمت يا يا عيال. كنت بسحب على ذا والله كنت بسحب بنام والله ما ادري ايش اقول يا عيال، لكن الله يسعدكم جميعا. انتم قسم بالله لو جميعا كلكم لولا الله ثم انتم يا جماعة الخير قسما بالله اني ما فرحت. والله انا شغلك. الله يسعدكم. والله انا شغلك. والله يسعدكم انتم بعد قسما بالله اللي خليتوني الان. والله ما ادري ايش اقول يا عيال قسما برب الكعبة. الله يعني الله يسعدكم جميعا من السعادة. امين يا رب امين. انتم خصوصا اخواني خلص الكلام والله عندكم. الله يجعلني. والله يخلص قسما بالله اللي سويتوه اليوم لي. توني واصل من رحله الان، بغيت انام واسحب على شو اسمه الاجتماع ذا الفيلم، لكن الحمد لله اني ايوه العاشر مرة فيلم حسين فيلم. اقسم بالله الفيلم مو طبيعي، والله اني استمتعت بكل ثانية فيه. شكرا فوكس سينما على الاستضافة الحلوة والله يسعدكم. ما اقدر ارفع صوتي، لان برمضان فوقها الناس نايمين. خلينا نستخدم مصعد. هذه يا جماعة الخير هذه شنطه، انتم تتوقعون شنطه ملابس، لا هذه الشنطة مليانة هدايا، فيها لكل واحد من اهلي له هديه في الشنطة ذي، كلهم بلا استثناء كلهم. عشان كذا انتم تقولون تاخرت مرة، قاعد اجهز الهدايا. وصلت وفي مشكلة يا جماعة الخير. يوم جيت المطار قالوا لي ما يمديك تشحن الشنطة، لازم انت يعني انت يلا تلحق انك تدخل، بس شنطه اشحنها. فاضطريت اني اشحنها واجي انا لحالي، بعد 3 ايام تجي، فلازم اني اقعد 3 ايام ثم تجي الشحنة ثم اسلمها اللي هي الشنطة اللي فيها الهدايا. يا جماعة الخير أنا في مشكلة والله العظيم، أنا مبتلش. أنتم تدرون إن شنطتي انشحنت بإحدى الشركات، وأنا الآن اليوم الثالث ورحلتي بعد 3 ساعات. أنا جاي عشان ذا الشيء، جاي عشان أسلم الشنطة هذه، لكن للأسف رحلتي بعد 3 ساعات الشنطة ما وصلت، حتى الشنطة فيها ملابسي. تخيلوا يا جماعة الخير، يعني أول يوم جيت لبست ذا الشيء، بعدين لبست من أخوي، والحين عشان إني برجع للرياض فقلت ألبس لبسي. مبتلش، حتى مبتلش مرة، والله ودي أعيش اللحظة اللي يعني، لكن الله نبايك. الله يسامح هذيك الشركة، الله يسامح هذيك الشركة بس على التأخير، الله يسامحهم. قالوا لي يومين وتوصلك، الآن 3 أيام. عموما أهم شيء إني شفتهم، وحتى أمي حتى أمي استحت والله قبل شوي فتحت الكاميرا عندها قاعد أصور، فقالت لي بسجل لك voice. عموما يا جماعة الخير والله العظيم إني سعيد جدا. أنا أدري إن المقطع تأخر، لكن والله عشان كذا الله يسعدكم جميعا، بإذن الله إنكم انبسطتوا من المقطع على كثر أنا ما انبسط وأنا أشوف. وانا قاعد اسوي ذا الشيء. انتم ما فرحتوا شخص واحد، انتم فرحتوا ناس كثير، حرفيا ناس كثير. انتم خليتوا امي سعيدة، اخواني سعيدين، اخواتي سعيدين، ابوي سعيد، كل من حولي سعيد بسبتكم انتم. فالله يسعدكم، اللي تسوونه شيء عظيم جدا. واسف على التاخير على المقطع لان كان يبي له تجهيز وسفر وما ادري ايش. ان شاء الله انكم انبسطتوا بالمقطع، يعطيكم الف عافية، نراكم على خير ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مبروك عليكم شهر الخير متابعين ولد زياد وزملائه في باور. الله يجعلكم من صوام وقوامه يا رب العالمين، الله يرفع قدركم، أنتم أكبر داعم لولد زياد بعد الله. الله يسعدكم ويرفع قدركم يا رب العالمين، يسعدكم سعادة الدارين يا رب.